مشروع تكوين راجل. يعني بص، انا اعتقد انه في كل مجتمع الفكره دي سائده، عشان بس ما نبقاش بنظلم المجتمع المصري مثلا. يعني فكرة ان احنا مش عايشين عشان نشتغل بس. لا لا لا، نكون متداخلين ومتواجدين في حياتهم اكتر من كده. كان ينبغي ان احنا نقضيه مع اولادنا وزوجاتنا، لان الحقيقه مهام البيت صعبه. يا الكبرياء والانانيه هو ده اللي مخليني دلوقتي هنا، ما يعني زي ما تقول ما تمطش نفسك قوي عشان الحياه ما تسرقكش. اهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات بودكاست نفسنجي. حلقة النهاردة عنوانها مشروع راجل. من واحنا صغيرين بنسمع جمل زي استرجل، الراجل ما يعيطش، الراجل ما يعيبوش الا جيبه. ولما بنكبر ونتجوز كتير مننا بيلاقي نفسه اتحول لمجرد مكنة ATM، بيطلع الصبح يطحن في الشغل ويرجع بالليل مهدود علشان يوفر لبيته بس عيشة كريمة. بس في النص في حاجات بتقع مننا، دوري كأب، دوري كزوج، كسند نفسي قبل ما يكون مادي. عشان كده النهاردة هنفكك فكرة الرجولة في مجتمعنا، وازاي الراجل يقدر يكون راعي حقيقي لأسرته، مش بس سبونسر أو ممول. وعشان نتكلم في الموضوع ده كان لازم يكون معانا ضيف النهارده بينورني، باشمهندس باسم عبد الملك، مؤسس مبادرة العالم يحتاج إلى أب في مصر، ومهندس استشاري ومستشار أسري ومرشد أبوة معتمد. عشان كده النهارده بنرحب بيه وبنقول له أهلا بيك يا باشمهندس. اهلا بيك، اهلا بيك، مبسوط جدا اكون معاك النهارده. الحقيقة دور الراجل ده، يعني دايما احنا لما بنقعد على القهوة كأصحاب كده بتطلع في دماغنا أفكار مشاريع، تعالى نعمل مشروع كذا، تعالى نعمل مشروع كذا. فأنا جاي النهاردة بقول أهم مشروع محتاجين نعمله ونأسسه ونتشارك كلنا فيه هو مشروع تكوين راجل. ازاي الراجل وصلت له فكرة ان هو شخص عبارة عن مكنة ATM؟ يعني بص، انا اعتقد انه في كل مجتمع الفكره دي سائده، عشان بس ما نبقاش بنظلم المجتمع المصري مثلا. بس في كل بلد دايما بيبقى فيه عبء على الراجل ان هو يبقى بروفايدر، يعني هو اللي بيسدد الاحتياج المادي. وده طبعا دور اساسي. يعني انا مش بنحاول هنا في الحلقه ان احنا نقول لا الفلوس دي مش مهمه ومش مهم تشتغل ومش مهم. الفكرة كلها ان ازاي انت تقدر تعمل التوازن ما بين ان انت تسدد الاحتياجات المادية، بس كمان ما تجيش على الاحتياجات النفسية والاجتماعية والعاطفية والبدنية والعقلية والروحية كمان بالظبط. بتاعت بيتك، مراتك واولادك. هي دي الفكرة، ازاي ان انا اعمل التوازن ده. فادي لو انا وقتي مثلا بقضي 50% من وقتي ده في شغلي، ارجوك بقيه الوقت اللي عندك للراجل هو مش وقت للراحه. لا، هو في جزء منه بسيط هيبقى للراحه. بس اعرف ان يوم ما انت تقرر تتجوز او تعول، لا، مهم قوي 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 ان انت تركز في ان انت تكون متداخل في حياه زوجتك وحياه ولادك. مش عشان حاجه، مش عشانهم هم بس، عشان انت لما تكبر تسعد بحياتك. يعني مثلا في كتاب قريته اسمه Five Top Regrets of the Dying، أكتر 5 أمور الناس بتندم عليها. يعني مش مهم أقول الحاجات اللي الكتاب ده كتب عنها بالنسبة للسيدات إيه اه. أكتر حاجة هم ندموا عليها. إنها بالنسبة للرجالة من أكبر ندم كانوا بيندموا عليه المسنين، اللي هم كانوا بيسموهم حتى على فراش الموت. كانوا مم. بيقولوا إحنا اشتغلنا كتير قوي أزيد من اللازم، والوقت جري بينا وما قضيناش الوقت اللي كان ينبغي ان احنا نقضيه مع اولادنا وزوجاتنا. لو الوقت يرجع بينا تاني، لا، كنا في الغالب استغلينا اوقات كتيرة قوي في ان احنا نقضيها مع اسرنا. وطبعا نقضيها دي مش يعني ان احنا نقعد نلعب معاهم ونبسطهم وخلاص. لا لا لا، نكون متداخلين ومتواجدين في حياتهم اكتر من كده. يعني فكرة ان احنا مش عايشين عشان نشتغل بس. الشغل مهم لكن ما ينفعش يكون هو الحاجة الوحيدة اللي بعملها في حياتي، ان انا مجرد ان انا بشتغل وبدخل فلوس. عايز ارجع تاني اقول الشغل مهم جدا، بس احنا ساعات بنستخبى ورا الشغل، لان الحقيقة مهام البيت صعبة. مم. رعاية زوجتي صعبة، وطلباتها وزنها، ويمكن طريقتها والعيال وزنهم بالظبط. وطلباتهم وإزعاجهم. ومش بعمل الحاجة اللي بمزاجي. بس حد مرة قال لي العبارة دي: خلي بالك يا باسم، انت يوم ما تتجوز
انت بتحفر قبر انانيتك. يا يعني ايه بتحفر قبر انانيتك؟ انت بتتخلص من الانا. وعلى فكره لما بتتخلص من الانا دي مش حاجه وحشه، هي الانا دي يعني هي سبب الكارثه كلها. انا دي هي اللي خلتنا هنا دلوقتي على الارض. الكبرياء والانانيه هو ده اللي مخليني دلوقتي هنا. فانت في منظومه الزواج والاسره، بيقول كده حتى دكتور مصطفى محمود دكتور العلم والإيمان، يقول لك في كتاب اسمه عن في الحب والحياة، بيقول في الأسرة بنتعلم فن مهارة صناعة الإنسان. أنت بتصنع أبنائك، وأنت وزوجتك بتنحتوا في بعض، فشكلكم بيتغير، بتبقوا أحلى، لأن كل حد فيكم بيتنازل عن الأنا اللي هي بتزيد من قباحة الإنسان. كل ما أنت تبقى مشغول بنفسك وبذاتك قوي، كل ما أنت قبحك بيزيد. يا ففي الجواز بتبتدي ان انت تتعلم ازاي، لا انا عايز ابقى انا نبع حياة لزوجتي ولاولادي كمان. يعني فكرة فعلا حتة ان احنا بننحت في بعض دي. يعني اتقال لي دايما، يعني غالبا كده بيتقال لي انت ومراتك شبه بعض، رغم ان انا كمرقص مش مم. شايف تشابه شكلي ولا تشابه حاجة. فاتاري احنا من غير ما نحس. يعني انا متزوج مثلا من 2018، ما كملتش حتى ال10 سنين، ويتقال لي ان انت ومراتك شبه بعض. شبه بعض ففعلا اه. احنا بننحت في بعض، ومعانا ولادنا بنشكلهم. اه ففعلا صناعة الانسان مهمة قوي. مظبوط، لان انت كمان مع الوقت، انا بقى لي 25 سنة بقى، فمع الوقت اهتماماتك بتبقى واحدة مع زوجتك، بالذات لو انتوا مهتمين قوي بعلاقتكم لبعض. طريقة هزاركم بقت واحدة. يمكن حتى الطريقة كمان اللي بتفكروا بيها، خلاص هي كانت بتفكر بطريقة يمين قوي، انت كنت بتفكر بطريقة يمكن شمال قوي. وطبعا اقصد شمال بس يعني اقصد انه حد الناحية التانية يمين يعني. وحد اه. يسار. وبعدين تكتشفوا انه ولا اليمين قوي صح ولا الشمال قوي صح، ده في حق في النص. فبقينا احنا الاتنين لا احنا بنقرب. بنقرب. فهي غيرت من تفكيرها للحق، وانا غيرت من فكري للحق. لان خلي بالك الطريقه اللي انا اتربيت فيها مش صح، مش هي صح حاجه. بالظبط. الطريقه اللي هي اتربت فيها مش صح حاجه. البيت اللي هي نشأت فيه والبيت اللي انا نشأت فيه مش هو المثالي. المثالي بالظبط، مم. مش هو المثالي. ودايما في تطور، وحتى لو كان يمكن مثالي انذاك، يعني مش مثالي دلوقتي. مش شرط يبقى هو يمشي دلوقتي، يعني مش شرط خالص الطريقة اللي أنا اتربيت بيها تتماشى مع أولادي دلوقتي. يعني بقول حتى في مؤتمراتنا بتاعت العالم يحتاج الأب، لأن ناس كتيرة تيجي تقول بس احنا ما اتربناش بالطريقة دي وطلعنا زي الفل. طبعا غير ان انت لو جيت قعدت معاه هتلاقي ان القصه هو ولا زي الفل ولا بتاع، ومراته بتشتكي منه وعياله بيشتكوا منه و الى اخره. ده انا قايد صوابعي شمع العشرة عشان شمع خاطر يعني هتلاقي انه وده طبعا الديفense ميكانيزم، يعني الجزء اللي احنا دايما على طول بنبقى بندافع بيه عن نفسنا. بس هرجع اقول لك اللي عملوه اهلك وقته كان مظبوط يمكن وقتها، لانه زمان لما والدك كان بيقفل عليك الباب، كان عالمنا بيتك ما كانش مخترق. مم. دلوقتي بيوتنا بقت مخترقة. ابويا كان يقفل علينا الباب وبتاع وينزل اتفرج على ليالي الحلمية، فوازير شريهان بتاع. دلوقتي لا، العالم كله مفتوح في على اوض بعض. نوم مم. اولادنا. فالحروب والافكار المليانة شوائب بتخش جوه اوض نومهم. فانت لو مش موجود ومتاح وملاحظ ان ابني ممكن يبقى طريقة تفكيره كلامه لهجته ابتدت تتغير، هيروح منك وقلبك هيوجعك. انت لما بتخلف تحط قلبك في ايدين ابنك، يا يكسره يا يدفيه، حاجة من الاتنين يعني. انت ما فاكتر حاجة هتوجع قلبنا لما نكبر الحالة النفسية والاجتماعية اه. بتاعت اولادنا. فلازم نركز فيها، لانه هنفاجئ بيها بقى وهم 20 30، ودي حاجة ممكن توجع قلبنا جامد قوي. حضرتك قلت كلمة مهمة قوي. قلت اب موجود وملاحظ. امم لان احيانا دلوقتي في فكرة منتشرة، فكرة الاب الموجود واللي مش موجود، الحاضر الغايب. الراجل ده بيجي عندنا وبنعمل له شوية اكل حلو والدنيا تمام، بس هو مش معانا. ازاي الفكرة دي اصلا اتكونت ونواجهها ازاي؟ لا، هي القصة مش ان انا اواجهها، الفكرة ان انا اكون بس عايشها ومدركها. انه انت من يعني اول دور
في ادوارك كأب. طبعا احنا خلصنا خلاص تسديد الاحتياج المادي، تمام. وقلنا دور الاب مهم ان هو يسدد احتياج مادي، بس كمان في حته الاحتياج المادي، بس عشان ايه؟ احنا ساعات بنحلم احلام اكبر من احلام عيالنا، ونقول عشان كده احنا غايبين عشان نجيب لهم وندخلهم جامعه مش عارف عامله ايه ومدارس لغات ايا كان يعني الاحلام بتاعتك. فساعات بنحلم احلام ونسدد احتياجات ماديه ازيد شويه من الاساسيه. هم الولاد ف نفسهم ما ما طلبوهاش. طلبوهاش. اه، فنفسي ان احنا نهتم بالحاجات الاساسيه، ما يعني زي ما تقول ما تمطش نفسك قوي عشان الحياه ما تسرقكش. ما و... تمطش اه نفسك قوي. تمطش قوي، ما تمطش اه، نفسك قوي. لان المجتمع عايز يمطك، يعني اشتري العربيه دي وهات التليفون ده واشتري العقار ده والبيت دوت، وبيت من غير جنينه يبقى مش جنه، فلازم تجيب حاجه بجنينه. ولا بالظبط. يعني وتلاقي نفسك ايه يعني والاكله الفلانيه بالظبط، لازم وانتوا اصيف في الساحل يعني في حاجات كده بتمطك، وتلاقي نفسك ان انت فركز بس ان انت ايه، يعني حياتك ما تتسرقش يعني. بس كمان وانت في البيت بقى، الحته ارجع لك للحته اللي انت كنت بتقول عليها، فكره المواجده. ان انا المواجده فكرتها ان انا اكون موجود وملاحظ ومبادر. فانا موجود، والمواجده هنا هو ان انا احاول احط نفسي في الدايره اللي ولادي فيهم، في دايره المشاعر اللي هم فيها، مش في الدايره بس اللي هم المكان اللي هم فيه بجسديا. لا لا لا، هم فين في المشاعر؟ في عامل دايرة ازاي؟ المشاعر الخاصة بولادي. طبعا دايره المشاعر اللي خاصه يعني ايه بالولاد. يعني ايه جملة دايرة المشاعر الخاصة بولادي؟ هو في المدرسه ما يهمنيش هو عمل ايه في المدرسه، يهمني هو شعوره كان عامل ازاي في المدرسه. ما يهمنيش هو اصحابه عملوا معاه ايه ولا هو عمل ايه مع اصحابه، ده الجزء اللي هو بيحكيه. لا، هو احساسه، هو حاسس بالامان ولا مش حاسس بالامان مع اصحابه. اللعبه اللي شعوره هو عامل بيلعبها ازاي؟ دي مش المفروض ابقى موجود بس معاه في التمرين. هو شعوره ايه وهو بيلعب؟ هل هو مبسوط؟ هي دي فعلا الرياضه اللي عايز يلعبها، مم. ولا هو امكانياته في حاجه تانية؟ يعني بحيث ان انا اقدر ان انا استشف ان مهاراته وامكانياته يمكن تبقى في حاجه تانية، فانقله عليها بقى. ما ضيعش وقته في رياضه هو ما بيحبهاش وهو جاي عشان يمكن البير بريشر والتاثير الاقران عليه، وان المجتمع بيقول له، وان اصحابه كلهم بيقولوا له ان الولد لازم يلعب كوره، فانا لازم العب كوره. بس انا بحب العب العاب فرديه، مش بحب الالعاب الجماعيه، وانا هريه كوره لان هو عايز يظهر وسط اصحابه. بس دي مش ملكاته ولا امكانياته، يمكن امكانياته في حاجه تانية. فان انت تبقى ملاحظ ابنك وتبقى مبادر ملاحظ. بقى في ان انت، طب هتعمل ايه؟ طب ابنك فعلا شاعر بيشعر بالخوف وبالرهبه و... ويمكن كمان بالقله القيمه في الفصل اللي هو فيه. هتتعامل اه، مع ده ازاي؟ هتبقى مبادر بقى. في المبادر هتعمل ايه؟ مش تروح تتخانق له، لا، تدرس هو نفسيته عامله ازاي، شخصيته عامله ازاي، تتماشى مع افراد من الفصل بتاعه ولا لا. طب هل في اصحاب من عنده اقدر اعزمهم عندي في البيت واساعده في ان هو يعمل يكسر الدايرة. دايره مم. اصدقاء؟ اسال مدرسين عليه اكتر، ويمكن قوي يبقى هو محتاج ان يغير فصل، ويمكن قوي كمان يبقى محتاج يغير مدرسه اصلا. اصلا. مم. وفي اوقات كتيره وانا شفتها بعيني، لا، اباء وامهات جولي بعد سنتين من لما كان عندهم مشاكل مع اولادهم، وقالوا لي فعلا الحل كان لما غيرنا له المدرسه الولد اتغير تماما. يعني ممكن اكون انا فاكر اصلا ان انا مدخله احسن مدرسة وعامل فيه اكبر جميلة، طبعا لانه وهو ممكن على حظه الفصل اللي هو دخل فيه في ولد معين، شله معينه ما تاقلموش بتاع، ممكن نغير فصل. بس اتابع الحته دي. احنا كتير بنحاول ايه، لا لا لازم يبقى زي اصحابه وزي ما. على فكره يعني مم. هم مش شرط الناس دي يبقى هم الامثل ان انت عايز ابنك يبقى زيهم وياخد حقه بدراعه وبتاعه. لا لا لا، وفي ناس طبعا. طبعا انا عايز افرق ما بين انه ابني يبقى مثلا متدلع فانا خلاص حبيبي اغير لك مدرسه. لا، عشان كده انا مم. بقول تبقى ملاحظ، داير عايش في دايره المشاعر بتاعته، وتشوف ايه الاحسن والانسب ليه. بقول ان ابنك لما يبقى مش عايز يروح التمرين، ده مش معناها انه لا يبقى هو مش بيحب الرياضه دي خلاص اقعده بقى وبتاع. لا، ممكن يبقى بيتدلع. بالظبط. فهي دي حته المواجده والملاحظه. انت هتحدد هو النهارده مش عايز يروح التمرين، هو فعلا الرياضه دي مؤذيه بالنسبه له نفسيا واجتماعيا وفكريا ولا هو بيتدلع؟ لو بيتدلع هشد عليه شويه. لو مش بيتدلع وفعلا ده، لا، احاول اقول له طب انت نعدله حبيبي سوا. تحب تلعب ايه؟ يعني بتلاقي نفسك في ايه والعب معاه. ما انا لما العب معاه اتبسط. يعني في اوقات كتير قوي يلا هات الكوره نلعب يا حبيبي، يقول لك لا لا يا بابا، طب بص بقول لك ايه، اعمل معايا البازل دي. طب الراجل ده عايز حاجه يمكن
بتتحدى الفكر شويه. فكر او تعالى نلعب بورد جيمز، او نلعب شطرنج، او نلعب، او هات المضرب تعالى نلعب براكت نلعب. طب ما يبقى هو بيحب العاب المضرب اكتر، فانت لو انت عايش معاه ده هتبقى عارف هو بيحب. او تعالى نضرب بعض على السرير، تعالى بالظبط. فيبقى الولد ده ممكن يبقى عايز يلعب مثلا العاب بقى تايكوندو بتاع جودو ما اعرفش. هي الفكره دي كده، ان انت تبقى عارف. انا فاكر انا ضغطت على ابني كتير قوي وهو صغير يلعب جودو، جودو. وكان بالنسبه له الحته دي يعني، انا قلت بقى عشان يعني عنفه سنتين ثلاثه ينشف كده بقى وبتاع. بس فعلا هو ما كانش مبسوط، وكان بالنسبه له شايل هم يعني من وهو في يعني هو حكى لي بعد كده بعد ما كبر وهو في المدرسه كان يبقى شايل هم ان النهارده عندي تمرين جودو. فقد ايه انا كنت في وقت من الاوقات ممكن ابقى ضغط وانا مش دريان ان هو مش عايز يلعب اللعبه دي، فاهم قصدي؟ ولما قلت له خلاص لما تجيب الحزام الفلاني، اجتهد جامد قوي عشان يوصل للحزام اللي انا وعدته لما يجيبه يطلع بره، وجابه خلاص. قال لي خلاص انت وعدتني لو جبت الحزام ده، وجابه ومشي وبطل وابتدى يلعب بقى العاب المضرب وبتاع وحاجات زي كده. الحاجات اللي هو عايزها. اللي هو كان بيلعبها برضه. بس انا كنت عارف احنا ساعات بيبقى عندنا فكر كده انشف الواد يعني، فاهم يعني مش شرط خالص يعني. لا كانت حاجه بتضايقه مع انه كان شاطر فيها، بس هو من جواه ما كانش مبسوط. عندنا فكره يا باشمهندس، اول ما بشوف طفل ولد خصوصا بيعيط، يعني مسكين كده، وراح حاطط ايدي على كتفه ولا استرجل راجل ايه ما عيطش. الرساله دي يعني بتوصل للطفل ايه؟ يعني هل هو فعلا المفروض ان انا اقول للطفل استرجل او ان يعني الراجل ما بص، انت لما يعيطش؟ بتقول له اولا الراجل ما بيعيطش، صح انت صح يعني، بس هو مش راجل مبدئيا يعني هو لسه مش راجل يعني، هو طفل وعنده مشاعر وكده وحتى هويته مش فاهمها لسه. فمبدئيا غير ان انا مختلف مع فكره الراجل ما يعيطش، بس عايز اجيبها من اساسها. بس من انت الاول بتقول اصلا للطفل انت الراجل ما بيعيطش، هو طفل هو مش راجل، فانت مبدئيا الجمله بتاعتك غلط يعني. انت اصلا مش شايف نيجي اللي بقى نشوف قدامك. فهو يعني كينونته لسه مش راجل. ف بس الجمله نفسها يعني حته الراجل ما يعيطش، لا طبعا دي بتاذي واذيه بيوت كتيره قوي. خلي بالك اذيه بيوت كتيره، لان انت بتقول للراجل انفصل عن مشاعر، انت حاجه ومشاعرك حاجه تانية. دي بتسبب اذى. قاعد مع مراتي تقول لي انت حاسس بايه؟ ما كويس. انا ما يعني انا يا كويس يا متضايق. مش عارف هما يعبر. دول الحاجتين اللي احنا بنعرف نقولهم. انا متعصب متضايق لا مشاعرك من جوه انت محتاج ان انا اعلم ابني انت عبر عن مشاعرك على قد ما تقدر. مش هعرف يتعلمها غير لما يلاقيني انا كمان بعملها. وبقول دايما اقول العبارة دي، ان الولاد بيسمعوا اللي بيتشاف مش اللي بيتقال. اه فهو هيشوفك قادر تعبر، حاول يتعلم يعبر ويتكلم ويقول لا الموضوع ده ضايقني، لان الموضوع ده كان بيفرق معايا قوي وانا صغير. انا فاكر كويس قوي المدرسه الفلانيه لما كانت تخش وبعدين تقول لي ما تسترجل مثلا قدام الفصل، اه كنت بحس باهانه، وكنت بحس انه هي ليه بتقولي كده. وفي اوقات كتيره كنت يمكن بشك ان ايه ده، هو انا بدي ايحاء ان انا مش راجل مش ولا راجل. ايه، او وابتدي هو حاسس ايه ده انا بيجي لي نفس المشاعر دي لما صاحبي بيقعد يقول لي ايه ده ما وبعدين احسس انه لا ده كلام، والناس دي في الغالب مش فاهمه هي بتقول ايه. تخليش الكلام يخترق قلبك قوي يعني، بالذات لما يبقى جاي من حد مش مصدر ثقه يعني. بس بالنسبه لك انت ده مدرس، فبتعلمه بقى ساعتها انه لا في حاجات تتقال وفي حاجات ما تتقالش. المدرس قال لي الحاجه الفلانيه، بابا انا عايز احكي لك ده قال لي كذا كذا كذا، تعالى نمتحن اللي هو بيقوله ده. لان المدرس المفروض حاجه كبيره. اه وللاسف في اوقات كتير قوي بتسمع الجمله اللي انت بتقولها دي من المدرسين. فمش بس بابا وماما بيقولها لي، ده المدرس كان بيقول لي ما عايز يخلص. ما بنعيطش الولاد ما بيعيطوش الولاد ما بيعيطش. يا جماعه ما يعني الموقف يبكي، انا اتوجعت ما اتوجع ما عيطش ازاي يعني. انت دلوقتي لو انا وجعتك لا انت ممكن تبكي من الوجع يعني، ما فيش حاجه اسمها الراجل ما بيعيطش يعني. يعني بس انا على فكره فاكر في افكار موقف. كتيره قوي في المجتمع، جمل غير دي يا مرقص كتير قوي بتتقال اه محتاجه. زي انت ابتديت الراجل ما يبوش غير جيبه، لا يعني ده الام مدرسه، لا الام مش مدرسه. الام والاب البيت هو المدرسه، بس مش الام هي المدرسه، فاهم قصدي؟ يعني في موقف انا فاكره لغايه دلوقتي، ان احنا بناخد التطعيم كنت في ابتدائي، واخدت الحقنه فالسن وجعني فاتألمت، فلقيت المدرس نفسه بيقول لي ايه ده، هو انت هتبقى بنت ولا ايه؟ انا كتمت، انا فاكر كويس قوي ان انا مم. كتمت العياط. مم.
ليه؟ لا ده ايه ده، انا هبقى بنت؟ لا. طفل في يعني 6 سنين اولى ابتدائي ولا تانية ابتدائي بيتقال لي هتبقى بنت. لا لا، انا عايز ابقى ولد، انا حابب شكلي، حابب. لا، ايوه. انا اه. تخيلت وهو بيقول انا تخيلت نفسي بنت. لا، طبعا شيء مقزز جدا ياه. بالنسبه لي، اه. ان شكل مرقص يعني. لا، انا راجل بالنسبه لي انا شيء. راجل، انا ولد. اه، اه. ولد، وانا متربي ان انا ولد ايوه. وراجل. ايوه. فجاه المدرس بيقول لي انت هتبقى بنت لو عيطت. انا اه. كتمت العياط م. ساعتها. عشان كده احنا ساعات كأب آه، مش بعرف ازاي اعامل البنت. ممكن اكون الولد خلاص هعامله انا راجل وده راجل زيي، فبنعرف نتعامل. لكن البنات، ازاي اكون اب لبنت؟ انا مرقص عندي فيلومينا 5 سنين ونص. ازاي ازرع فيها ان هي تبقى بنت سوية من خلال تعاملها مع شخص زي ذكوري او راجل؟ اقول لك ايه الاهم؟ قولي. كون ليها زوج محترم لامها. زوج محترم لأمها. اكتر حاجه بتفرق مع البنات هو بابا بيعامل ماما ازاي. دي اكتر حاجه، طبعا حاجات تانية بتفرق، بس مهما انت اتعاملت معاها واتعلمت وبتاع ازاي تتعامل معاها، طول ما انت مش زوج هي قادره تشوف ان هو بيراعي ربنا في شريكة حياته، هتبقى دايما صورتك مشوهة كأب. ياه. يعني عشان اكون اب كويس لازم اكون زوج كويس. كويس الاول. دي جملة أنا دايما بقولها، يعني بقول إنه صعب قوي تكون أب كويس لو أنت مش زوج كويس. صورة بتتشوه طبعا. في استثناءات، يعني مش عايز يعني مش عايز أخش في الاستثناءات بتاعت زوج والزوجة اوريدي عندهم مشاكل معينة بقى، سواء نفسية اجتماعية أخلاقية، ويعني ومبادئهم أساسا غلط، وفعلا كان لازم يحصل انفصال. بس بتكلم عموما، يعني بيوت كتيرة قوي بناتنا عايشة فيها الزوج مش عارف يتعامل مع الزوجة، وهم مستسلمين للفكرة خلاص بقى، مش احنا ما فيش بينا غير العيال. لا، هو مع العيال متأثرين وانتم مش واخدين بالكم. امم. فأكتر حاجة بتفرق في تربية البنات معاملة الأب للأم. لأن هو ده اللي بيعرف لها لما أجي أنقي واحد شكله عامل إزاي، هو المفروض يحبني إزاي، خطيبي ده ولا اللي عايز يتجوزني ده، اه. جوزي ده بتاع المستقبل المفروض يعاملني، اختاره ازاي، شكله يبقى عامل ازاي. هي مش لستة حاجات هلاقيها في الشخص، لا، هو وضع انا بالظبط. عشت فيه امم. ونفسي اكمل اعيش فيه. وضع من المحبة والتعاطف والحنان والتفاهم والالتزام والتواصل، انا شفته في بيتي، نفسي ان هو يتخلق ما بيني وما بين شريك حياتي. الحاجة التانية بقى على المستوى الشخصي، قد ايه انت بنتك دي حاسة انها متشافة، امم. شايفة، شايفة، متشافة. متشافة، متشافة، محبوبة محبة غير مشروطة، بتتحضن، بتتسمع، آه، عندها اب كده عارف يعني، قابلها زي ما هي، امم. مش يقعد بقى يتريق عليها في رايحه وجايه، انت هتفضلي تاكلي كده لغايه اما تبقي دبه ومش عارف ما حدش هتعرفي تتجوزي. وانت عارف في كلام سخيف انا بسمعه من ايوه. شباب او شابات، يعني لما يجوا بيتكلموا معايا بعد محاضره ولا حاجه، والاقي الوجع اللي جواهم غير عادي بسبب كلمات استهزاء واستخفاف من الاب. وجعه، وجعه جدا جدا جدا، وهم مش دارين، ويمكن بيقولوها بطيبه قلب، بالظبط، الابهات بيقولوها كهزار او كهزار، بس كحاجة هزار. هم مش عارفين مدى الالم اللي ولادهم بيتألموا بيه بسبب ان هو مش تسترجل، مش تاكلي عدل، ما تبصي لنفسك في المرايه، ما تظبطي نفسك، انت هتقعدي كده تخينه لحد امتى، ما ت... وتحسسها ان هو قيمتها كلها في الجمال شكلها الخارجي. ووزنها. ابدا، ابدا. ف... فاعتقد دي يمكن من اهم الحاجات يعني. يعني انا فاكر اب من الابهات كان قال لي انا بس كنت بقول لها كده عشان افتح معاها كلام، عايز افتح معاها حوار. فبيبدأ بانتقاد لاذع علشان مم. بس يفتح حوار. ايوه. فهو يا عيني هو بيقولها مش سبب قصده اذى. يعني يهينها، او قصده ان هو مثلا يقول كلمه تقلل منها. هو بس انا كنت عايز افتح معاها حوار يا دكتور بس، صح. فما اعرفش هي متضايقه ليه. اه. لا، ده بيأذي جامد قوي قوي. وعشان كده انا بقول لك كتير بيبقى مش عايز اقول سذاجه، سذاجه، سذاجه وطيبه قلب، ويمكن حاجات بنشوفها في التلفزيون اه. وبنكررها وبنعيدها،
بنحس ان ما هيشتغل هي في التلفزيون، طب ما يمكن تشتغل، وده بيبقى طبعا تمثيل في تمثيل. فيعني مش شرط ان انت لما تقولها كده هي هتحبك ولا هتظبط من نفسها ولا لا. اكتر حاجة حضرتك قلتها مهمة قوي في المعاملة مع البنت، ان هي تكون متشافة ومحبوبة بدون شروط. بالظبط. يعني محبوبة مش عشان سبب معين، هي محبوبة، انت محبوبة كده لوحدك بغلطاتك بلعبك المبهدل، انت محبوبة. على الناحية التانية، لما اجي اربي راجل، ازاي اوزن ما بين ان انا اطلعه راجل واعي بشعوره، وعارف يعبر عنه، وفي نفس الوقت اطلعه راجل يعتمد عليه، قد المسؤولية. ازاي اوزن الميزان ده ما بين ان انا ما اطلعوش ولد متدلع وهش هو قدام هيتحط في بيئة عمل ممكن تكون صعبة، وفي نفس الوقت يكون في بيته عارف يعبر عن شعوره لبنته، عارف يعبر عن شعوره لمراته. ازاي اوزن الحتة دي؟ عارف في حاجة كلمة بالانجليزي بحبها قوي اسمها resilient. resilient. resilient يعني ايه؟ المرونة والمتانة. مم. يعني ازاي تبقى مرن بس متين. بس متين. عارف زي الكرة بتاعت الفرق ما بين كرة التنس وكرة السكواش. كرة التنس لو دوست عليها جامد وفعصتها، لا ممكن تتقطع منك، اه مش هترجع تاني كرة تنس. بالظبط، سكواش مهما دوست عليها كده تلاقي ايه؟ بترجع معاك تاني. رجعت تاني، وسريعة وقوية وبتلسع وبتوجع. فاهم قصدي؟ آم، فالفكرة هو ازاي انه انا اقدر اتحكم في مشاعري، يبقى عندي من الذكاء العاطفي انه انا اللي بيحصل معايا بره البيت اولا ما مم. يجيبوش جوه البيت. شغلي مش بيجي جوه البيت. انتوا اه اهم حاجه، انا بشتغل عشان كنتوا، فانتوا اهم حاجه. بس ده مش معناها ان لو شغلي حصل فيه مشاكل انا هرجع بكل المه ووجعه وتحدياته وازماته جوه البيت واعيشكم معايا، فتحسوا بعدم الامان، او تحسوا انه يعني كتير من الابهات بالذات لما ابنك مثلا يبقى تحت 10 سنين، ارجوك ما تشيلوش هم الفلوس. لانه لو قعد عايش اول 10 سنين في حياته كل مشكله مش بتسافر ليه فلوس، ما تجيبش الحاجات دي ليه فلوس، مش عارف ايه فلوس، ما قدروا النعمه قدروا الفلوس. انت بتكون شخصيه عابده للمال، وده لما يخرج هيبقى حاسس هو الفلوس دي اهم حاجه في الدنيا، لان ده كان محور كلامنا. ده مش معناها ان احنا يبقى الفلوس بالنسبه لنا حاجه سهله، حاجة سهلة. بس ازاي ان انت تقدر تفهمه القيمه بتاعت كل شيء. القيمه بتاعت كل شيء. فاول حاجه بحسها ازاي انا ابني شايفني، هل شايفني فعلا عندي الريزيلينس ده، بقبل عدم الراحه على المدى القريب عشان احقق الفايده والنجاح على المدى البعيد. لا تاني دي، بقبل. اه بقبل عدم الراحه على المدى القريب ايوه. لتحقيق الفائده على المدى البعيد. يعني يعني ايه؟ انا هقبل حاجة دلوقتي انا مش مرتاح لها علشان احقق حاجة انا نفسي فيها مفيد. قدام. يعني مم. يعني بقول دايما العباره دي برضو، انه تعب الالتزام لا يقارن بألم الندم. تعب الالتزام مهما كان سخيف وتقيل وصعب لا يقارن بألم ووجع الندم اللي هيكمل. تعب الالتزام وقتي، مم. انما الندم ساعات بيبقى مستمر. مدته طويلة مستمر، مش عايز اقول ابدي. يعني مثلا ولادي شايفيني مدخن مش قادر ان انا ابطل التدخين ده هو. لو في مرة قررت ان انا ابطله وبطلته هلتزم. اه وفعلا مسكت نفسي قوي، حاجه صعبه ان انا ابطل تدخين وكذا حد من اللي بيدخنوا قال لي مش هتعرف، بس انا حاولت لان عارف ان في الاخر الفايده اللي هتعم عليا وعلى بيتي وعلى صحتي وعلى اسرتي هتبقى تبقى كبيره. كبيرة. فعشان كده التزمت، قبلت عدم الراحه والالتزام. الاكل بلاش بقى تاكل اي كلام وبتاع وكده، حاول تاكل اكل صحي. هلتزم في الاكل مش عشان خاطر شكلي بس، لان انا عارف ان ده هيحقق الفايده على المدى البعيد. لان لو كملت في الاكل الغير صحي تحاليلي هتبوظ وجسمي هيبوظ وصحتي هتبوظ. لو كملت في التدخين صحتي هتبوظ وابني ممكن يبوظ ويتألم ومراتي تتأزم من القصة دي. ف ازاي ان ابني يبقى عارف اصحى التمرين الصبح بدري؟ التزام صعب.
تصحى بدري عشان تروح تتمرن، بس الرياضه مفيده، انت عارف ان ده هيحقق لك فايده على المدى البعيد. هصحى بدري قبل ما الاولاد ينزلوا مدرسه عشان عايز احضنهم وابوسهم. تعب والتزام صعب قوي، بس خلي بالك هم 13 14 سنه وهيخشوا الجامعه ومحدش هيعبرك ويسال فيك. بالظبط. فالتزم بالوقت ده، لان الوقت ده انت بتكون فيه الصداقه، بتبني فيه علاقه هتبقى مكمله، علاقه قويه هتبقى مكمله. انت عارف يا مرقص، عند سر 12 سنة لأولادك، انت 75% من الوقت اللي عمرك هتقضيه مع ابنك بيبقى خلص. يا عند سن 18 سنة 90% من الوقت اللي عمرك هتقضيه مع ابنك بيبقى خلص. فأنا حاليا وابني 20 وبنتي 22، أنا عايش في آخر 10% معاهم في حياتهم. يا الله. 90% من الوقت اللي عمري كنت هقضيه معاهم انتهى، عدى، خلص. دلوقتي بقى في جامعة، بقى في أصحاب، بقى في مشاريع، بقى في أمور هي هم مشغولين بيها. ما أقدرش أرجع وأقول لهم لا تقعدوا معايا بقى دلوقتي، أنا شغلي قل وأنا فاضي وتعالى وأقعد معايا. أنا فاكر أبويا لما كان عنده 65 سنة ولا 70 سنة، لما كنت أقول له أنا جاي أتفرج معاك على الماتش كان بيعمل فرح. أنت جاي بجد؟ طب يا برلانتي اعمل له أكل، اعمل له شرب. وأنا نازل يقول لي خليك شوية، أنت نازل ليه وكده. مع إن وأنا صغير ما كانش ده اللي بيحصل. اه. اتفرج على الماتش، اقفل الزفت ده وخش مكتبك، خش ذاكر. الوقت بيعدي، مم. الوقت بيعدي ده يعني، فاهم قصدي؟ ف كل ما هم بيكبروا النسب اللي احنا طبعا الوقت المفروض اللي انت نقعد عمرك معاهم هتقضيه فيه، معاهم بيقل. لما اجي انا اكبر وافضى، هم خلاص. هم خلاص فانا لو ما عرفتش اعمل ده دلوقتي. مش هيجي لك تاني، وهتحس بالوجع والندم انه برضو انت كل ما تشبع من عيالك، مش عايز اقول عمرك ما تشبع من عيالك يعني، بس على الاقل بتبقى حاسس انا يعني عملت معاهم اللي كان نفسي اعمله معاهم، واللي هم كان مم. نفسهم يعملوه معايا انا اديت لهم الوقت والاهتمام. فالندم عندك هيقل، مش هيبقى عندك وجع الندم قوي. يعني مره حد ملياردير امريكاني مشهور قوي قال العباره دي، الست بتقول له يعني قول لي كده، يعني انت عرف لي النجاح. فقال لها انت عارفه يعني ايه نجاح؟ فقالت له ده سؤالي. فقال لها نجاح لما يبقى ابنك عنده 40 45 سنه ولسه عايز يقضي الاجازات معاكي، هو ده واو. النجاح. لسه حابب يقعد معاكي. لسه حابب يقضي الاجازات، يجي الويكندز معاكي، يقعد يتكلم معاكي، هو ده النجاح. This is the real success in life. وده ملياردير. وده ملياردير حقق كل حاجه، عنده حاجه و70 سنه، عنده طيارات وعنده. فبتقول له ايه النجاح؟ قال لها يعني، قالت له يعني مش النجاح الشركه العملاقه اللي انت عاملها بتاع، لا لا لا، ده مش بالنسبه لي، ده مش اعظم لقب انا اخدته في حياتي to be called a dad، اني اسمي اب، اسمى اب. الله. فعشان كده حتى كمان عارف يا مرقص، خليني اقول لك حاجه تانية. حاشا لله ان هو يبقى يدي مفاتيح النجاح للحياه للناس الاغنياء والمشهورين والمتعلمين واللي عايشين في بلاد بره واللي بيلبسوا حلو واللي عندهم فولورز. ربنا مش مدي مفاتيح النجاح للناس دي بس، مم. ربنا مدي مفاتيح النجاح في الحياة لكل الناس. كل البشر عندهم نفس المفاتيح. المفاتيح، وهي في العلاقات. لأن جودة العلاقات بتحدد جودة الحياة. جودة حياتك اللي هيجددها، اللي هيحددها جودة العلاقات اللي انت عشت فيها. جودة الحياة من جودة العلاقات اللي انا عملتها وعشتها. بالظبط. وبتبتدي ببيتك. قول لي كده، علاقاتك كانت عامله ازاي؟ علاقتك كانت بمراتك عامله ازاي؟ باولادك كانت عامله ازاي؟ دي دراسه كمان اتعملت، هارفارد عملت دراسه، اطول دراسه في التاريخ. ممكن يعني اي حد مستمع يخش يدور عليها على جوجل. 85 سنه بيدرسوا عايزين يعرفوا ايه مفاتيح السعاده للانسان. اكتشفوا في الاخر ان مفاتيح السعاده وجوده العلاقات بتحدد جوده الحياه اللي الانسان بيعيشها. انا مستمتع الحقيقة. وكلنا عندنا كل مم. المفاتيح دي. طيب، فكرة ان انا دلوقتي انت بتكلم اب لسه بنوته 5 سنين ونص، لكن لو بكلم اب ابنه عدى ال25 ووصل لل30 واكتشف ان هو غايب من سنين، ان انا كأب بعد ما اتفرجت على الحلقة اكتشفت ان انا كنت اب غايب من سنين، هل كده خلاص يعني ما فيش لا لا امل مش خلاص طبعا، ولا لا لا. نعمل ايه؟ يعني طبعا اللي عدى بيبقى عدى، بس الوقت ده انا بتحول من كوني اب. خلي بالك انا دلوقتي ابو ابني، بعد شويه ببقى صاحب ابني، بعد شويه ببقى ابن ابني. ابن ابني. مم. كتبت كده، انا افتكر وقت ما والدي توفى وهو 80 سنه، قلت يعني ان هو
زمان كان بابايا، وبعدين بقى صاحبي، بعدين في نهاية عمره كان ابني. انا اللي براعيه وانا بخلي بينه ولا بعمل له قرارات فدي مم. سنة الحياة. يعني لما تشيخ ما تش... في حد تاني عيالك هو اللي بيشيلوك. عيالك بيشيلوك. فالوقت ده وبيبقى وقت الأصحاب. فبنصح أي حد ابنك فوق 20 وما ما قعدتش معاه في الوقت وهو صغير، ما لحقتوش لأي سبب، يعني كن معين، كن سوبر هيرو، معين. ابهر أصحابه. يبهر أصحابه، اصحابه. صاحب أصحابه. ازاي؟ معرفش ازاي. يعني ايه؟ يعني انا دلوقتي عايز اعمل علاقه حلوه مع ابني. اهتم اروح. باهتماماته اه. واهتم باصحابه. يعني انا عايز اعمل علاقه حلوه مع ابني، اهتم باصحابه. باصحابه. اه. اصحابه هم اللي هيقولوا له على فكره ابوك ده راجل جدع، ابوك ده راجل مية مية، ابوك ده. فممكن يبتدوا ده انتوا ما تعرفوش ده ابويا ده عمل لي وعمل لي وبتاع. هم اللي هيحنوا قلب ابنك امم. عليك بسبب ان انت تهتم بيهم، تكون اب لاصحاب ابنك. لان تلاقي منهم كتير قوي ابهاتهم يعني مش موجودين اساسا، واقعه. اه. واقعه. فانت تكون الصديق المعين القوي. وانت هتبقى لسه يعني ده وانت ابنك 20 25 سنه، فانت في الخمسينات ستينات لسه تقدر ان انت تبقى يعني توصلهم وتجيبهم. ايه ده انتوا مش لاقيين مواصله الحته دي؟ طب انا هاخدكم الحته الفلانيه. ايه ده؟ طب انا اعرف واحد عنده ميكروباص هياخدكم وتطلعوا اليوم الفسحه دي وترجع. فتبقى راجل جدع. وطبعا تعتذر وتطلب انا اسف ان امم. انا ما كنتش فاهم، فتطلب الغفران وتقول انا اسف انا ما كنتش اعرف، وتحب ساعتها بحق وحقيقي. بس اعرف انه علاقتك باصحاب ابنك وان انت تبقى ليهم ملهم وعندك من الحكمه الكثيره جدا اللي تخليهم هم انا نفسي اقعد مع باباك. بقول لك ايه، انا نفسي اقعد مع باباك ربع ساعه. فابنك فطبيعي يقول له هاخدك من ايدك ونروح نقعد اه. مع بابا ربع فليه؟ ساعه. اصل هو اتكلم في امم. الحته دي والحته دي فرقت معايا قوي. اصل هو اتكلم في الحته مثلا في الشغل في الحاجه الفلانيه، اتكلم في العلاقات في الحته الفلانيه، اتعلم. عشان كده احنا كمان محتاجين ان احنا نطور من نفسنا من مستوى الحكمه والنضوج امم. والاخلاقيات والمبادئ اللي عندك، والناس تشوفها وتلاحظها فتبقى عايزه تقعد معاك. فاهم قصدي؟ بتبقى انت بتصدر صوره معينه. الصوره دي يا اما هتجذب الناس ليك يا اما هتخلي الناس تنفر تنفر. منك. فايه طبيعة الحياة اللي انت عايشها؟ حياة منسكبة ولا حياة منتفخة؟ حياة الناس قادرة تشوف ايه ده مرقص ده لما بنقعد معاه بيسكب علينا من كلام مليان حب مليان قبول مع مليان وعي مليان حكمة، ولا كل ما بيقعد يكئبنا ويقعد يقول بصوا الدولار هيبقى كده، انتوا عيال مش نافعين، انتوا ناس مش عارف مين انتوا. ايه نوع الروح اللي انت بتصدرها وانت في المكان ده؟ هيفرق جدا جدا في علاقتك مع ابنك يعني واصحابه. لسه في امل. طبعا. فلو انا ابني كبير وما لحقتش اقعد معاه، لان حضرتك قلت معلومه خضتني قوي. قلت ايه؟ قلت لو انت ابنك عدى ال 20 فانت 90% من وقتك خلص. من الوقت اللي انت عمرك هتقضيه معاه بيبقى خلص. بالظبط. فلو خلاص مفيش وقت، فانا هقعد مع اصحابه، ابهرهم، هم يحننوا قلبه عليا. يعني بص مع برضو كلمة اقعد مع اصحابه وابهرهم ساعات ممكن تبان اصطناعية شوية. اه. انا بقولك اهتم باهتمامات ابنك واهتمامات اصحابه، طبعا في الخير وفي الصالح. يعني اهتمام هو بيلعبوا حقيقي. بلاي ستيشن مش تاخدهم بقى تقعدوا 6 7 ساعات تلعبوا، لا لا، انما هتقعد ان انت تهيئ ليهم المناخ اللي هم يقدروا يقضوا فيه وقت مع بعض يبقى قايم، مش مم. وقت فيه كله هلس. فاهم قصدي؟ بالظبط. طيب، قبل ما نطلع من حتة الأب، عايز أعرف إزاي جات لك فكرة إن أنت تأسس مبادرة العالم يحتاج إلى أب في مصر، هو انا وعايز أعرف الهيستوري بتاعنا. لا، إيه؟ انا ما اسستهاش ولا حاجه. هي المبادره دي في جنوب افريقيا. انا لما خلفت فعلا حسيت اني حياتي ما بقتش ملكي، وان اكني حياتي دي بقى نصها مع العيال ونصها معايا. عارف قلبي اتقسم نصين، مم. نص ماشي على الارض كده معرفش عنه حاجه ومعرفش هو حاسس بايه، والنص اللي جوايا. فبقيت حاسس انه لا، انا حياتي كلها بقت متعلقه بصوره معجزيه على عيلين صغيرين بيحبوا. وحسيت انه لا، دولت يا هيبقوا سبب سعادتي يا هيبقوا سبب تعاستي. بالظبط. وانحصرت شويه يمكن في الاول في حته طب يبقى بقى ايه الحضانه اللبس المدرسه انا نفسي ايه واشوفهم ايه ويطلعوا ايه والحاجات دي. وبعدين اكتشفت بعد كده انه لا لا، ده القصه مش قصه هم يلبسوا ايه ويطلعوا ايه وتسديد احتياج مش ده مادي بس. بس. ده انا محتاجه اتعلم اكون اب.
عشان اكون مهندس قعدت بتاع 25 سنه ادرس، وما بين المدرسه والجامعه وكمان الحياه العمليه. دكتور هيبقى عدى في نفس الوقت، طيار، محامي. انا محدش علمك عن الابوه. اكتشفت ان انا محتاج ان انا اتعلم ازاي اكون اب، و... وابقى عارف ابني ده اللي عنده سنه احتياجاته ايه. يعني محتاج ياكل اذاكر. ويشرب بس ولا محتاج اذاكر؟ محتاج عنده اذاكر. 3 سنين احتياجاته ايه؟ النفسيه اوعى تنسى الحته دي. احتياجات نفسيه واجتماعيه وعقليه وبدنيه وروحيه، انا مسؤول عنها. خلي بالك ان الاب، تاثير الاب على الابناء بعد سن 6 7 سنين 4 اضعاف تاثير الام في يا التربيه والنشأة والمبادئ وزراعه المبادئ. فالام ليها دور والاب ليه دور، والاتنين بيكملوا بعض. بس التاثير بتاع التوكيد الذكوري، الميل فيجر، في حياه ولادنا بعد سن 6 7 سنين بيبقى قوي جدا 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 في ان الولاد دي يطلعوا نفسيا اصحاء. فكنت محتاج ان انا اتعلم. ساعتها اتعرفت بكاسي كارسنز، هو مؤسس مبادره العالم يحتاج الاب في جنوب افريقيا وفي العالم، هي دلوقتي في اكتر من 100 دوله. وحسيت انه طب انا ليه الموضوع ده ما ينتشرش في مصر وكده؟ مصر. فابتديت اقول طب خلاص اجيب اصحابي يقعدوا معايا. عندنا كمان مقوله كده بنؤمن بيها في العالم يحتاج، بتقول ان لا يمكن ان تنمو في مجتمع اولئك الذين لا يشعرون بمشاعر نبيله ولا يولدون فكرا جيدا، الذين يتكلمون عن الدسائس والمكائد وهمهم الأسمى الحصول على شركة مربحة ويعبدون المال. مش ممكن تنمو في مجتمع شكله عامل كده. في هذا العالم على الرجل إما أن يكون مطرقة أو سندان، إما أن تشكل المجتمع أو هيشكلك المجتمع. إحنا حاجة من الاتنين يا مرقص، يا بندق يا بيدق علينا. فأنا وقتها فكرت إنه طب خليني أبدأ بأصحابي، خليني ادق عليهم، خليني اعلمهم اللي انا اتعلمته. فابتدوا يدقوه، يقولوا ايه ده طعمه حلو، ده حياتنا اختلفت، ده علاقتنا بزوجاتنا اختلفت، ده ولادنا شايفين ان هم بقوا احسن وشعرين بحبنا واحنا قادرين نحس بيهم. طب ما تيجي نعزم اصحابنا، فهم ابتدوا يعزموا اصحابهم، والدوائر ابتدت تكبر لغايه ما جالنا فكره انه طب نعمل مؤتمر اسمه فاذر اند تشايلد، نجيب الاب وابنه ونبتدي نلعبهم مع بعض ونحط كده محاضرتين 3 ونخلق مجتمع. والمجتمع ابتدى يكبر ولو الدايره توسع لغايه ما دلوقتي بقينا مبادره تحت وزاره التضامن الاجتماعي، وحلمهم وحلمنا ان هي تعم على مصر كلها. مش كده وبس، احنا كمان عندنا رؤيه وحلم ان على سنه 2030 مفيش اب يقدر يطلع شهاده ميلاد لابنه غير اما يثبت للحكومه ان هو يا سلام. درس ازاي يكون اب. هل انت مؤهل ان انت تسوق حياه ابنك لخيره؟ انت دلوقتي جبت عربيه، الحكومه بتقولك فين الرخص، بتعرف الرخصة. تسوق؟ تقول لهم انت مالكم؟ هيقولك لا، انت لو ما بتعرفش تسوق هتخيش، هتضر هتضيع ناس تانية. نفسك وتضيع اللي حواليك. مم. نفس القصه، انت لو ما عرفتش تربي ابنك ولا تسوق حياته لخيره هتضيعه، وهتضيع كمان الناس اللي حواليه، وهو هيبقى سبب اذى للناس اللي حواليه. فمش اي حد مؤهل ان هو يكون اب. فنفسنا ان هو يبقى في جزء تعليمي بسيط قبل ما انت تخلف، او الحكومه تطلع شهاده ميلاد للطفل ده، للطفل ده يتاكدوا بس معلش هل انت مؤهل ولا مش مؤهل، مؤهل تكون اب، معاك رخصة اب معاك رخصه اب ولا لا. بالظبط. يعني ممكن ابقى ماشي مثلا جاي طالع شهادتي بستلم شهادة ميلاد ابني، يقول لي فين الرخصة؟ يقول لك معلش انت درست حاجه، انت عارف ايه مسؤولياتك، قول لنا كده، اكتب لنا في ورقه ايه مسؤولياتك ونشوف نديله بقى واو. الرخصه دي ولا لا. احنا بقالنا كام سنة كده في مصر؟ يمكن 12 12 سنة. 12 سنه واو. من 2014. يعني اللي محتاج دلوقتي بيتفرج علينا ومحتاج يتواصل معاكم يعمل صفحة ايه؟ العالم يحتاج الأب موجودة. العالم يحتاج بالعربي؟ الأب في مصر بالعربي. هيلاقي فيديوهات وهيلاقي فيديو كليبس كتير، وكمان قناة اليوتيوب المفروض ان في خلال الاسبوع افتكر ان هي تكون خلاص طالعة دي، فيها هيبقى فيها اكتر بقى من 140 فيديوز من كونفرنسز ومؤتمرات وندوات ومواضيع كتيرة جدا بنناقشها. وفكرة برضو الكامب اللي بيحصل ان الاب وابنه او بنته وكمان بيجيب الزوج وزوجه. خلي بالك آه. احنا عندنا حاجه اسمها المذر ديزاين. احنا الامهات عندنا في ليهم لاين معين، تدريب معين خاص، لان اكتشفنا ان اوقات كتير قوي الاب بيبقى بره البيت بسبب ان الام بتزقه بره يعني. فمش مدياله الفرصه ان هو يبقى بيعمل دوره. مش كل الابهات بتغيب عن البيت بسبب ان هي عايزه تغيب او ان الشغل البيت صعب، لا، ساعات الامهات هي اللي بتزق بره. فبنبتدي يعني ايه الام تزق بره؟ عايزه انا هعرف اربيهم، انت مش بتعرف تربي، انا سيب لي القصه دي بتاعتي، انا انت تعقد لي العيال، انت هات لي فلوس.
فكتير. وبعدين بقى لما الولاد ويكبروا 14 15 سنه تقول له تعالى بقى شوف العيله انا مش قادر عليهم، اشوف ولادك. تعالى شوف ولادك، وهو يقول لها طب ما دول تربيتك، ونبتدي نقع في ايه. فلازم نتخانق بقى. الام تبقى عارفه ايه الادوار المهمه اللي ما حدش هيعرف يعملها غير الاب، والاب يبقى عارف ايه الادوار المهمه اللي ما حدش هيعرف يعملها غير الام. واو. يعني احييكوا فعلا على حاجه زي دي. واتمنى يعني اتمنى فعلا ان فكره الرخصه دي مهمه قوي. الناس بتفتكر ان هي تخلف وبعدين تذاكر. يعني ايه انا خلفت اعمل ايه معاه؟ يعني دايما بيجينا اسئله كده على الصفحات، يا جماعه انا ابني فيه المشكله الفلانيه اعمل ايه معاه؟ ان شاء الله هتحقق، ان شاء الله هتحقق. فيعني اتمنى من ده، يعني اتمنى ده قوي. طيب اخر حاجه انا حابب اختم بيها، او حابب حضرتك تعرفنا ازاي انا كأب او كراجل عامه، يعني ازاي اخلق وقت لنفسي افصل فيه شويه عن البيت والعيال من غير ما اثر على ده. يعني دلوقتي عايز افصل شويه من الشغل، وعايز افصل شويه من البيت، علشان ما اوصلش ان انا مطحون بره ومطحون جوه. ازاي انا اخلق وقت لنفسي من غير ما اثر على دوري كأب وكراجل؟ يعني بص برضه يا مرقس، انت هنا بتفترض ان اليوم قصير. اليوم صدقني مش قصير. لو وريتني تليفونك هوريك ان انت بتضيع على الاقل 3 4 ساعات في اليوم بتقعد تعمل اي كلام على ده على التليفون. الاقل فعلا. ولو شفت فعلا 90% من الرجاله هلاقي انه لا، في اوقات كتير قوي. فاحنا عندنا وقت. الوقت ده امتى بقى انت تقدر تحدده لنفسك؟ انا بالنسبه لي كان الولاد كانوا بينزلوا 6 وربع، الاتوبيس بياخدهم، او 6 ونص. فبقيت اعلم نفسي ان انا احاول انام بدري على 10 مثلا او حاجه، 10 ونص، واقوم 6 ونص، اخد الساعه بتاعتي بقى دي اشرب فيها قهوه، اروح النادي اتمشى. انا اشجع كل راجل ان هو يلعب رياضه، ويلعب رياضه. مم. انا مش بتكلم يلعب رياضه يعني ان هو يروح يموت نفسه، يعني انا بتكلم اتمشى في الشارع، حتى اتمشى في البيت، اتمشى على السطح، اتمشى حوالين العماره، روح حته اتكلم فيها مع اصحابك، اتقابلوا الصبح مع بعض، خد قهوه مع اصحابك بدري. احنا مثلا بنتقابل كفريق، بنتقابل 7:30 الصبح. يا يعني مرة في الأسبوع بنتقابل من 7:30 لغاية 9 قبل ما كل حد يروح شغله. فبنتقابل 7:30 ناخد قهوة ونقعد نتكلم مع بعض ونحكي، وكل واحد فينا يروح شغله الساعة 9. فأغلبية الاجتماعات مثلا بتاعت فريق العالم يحتاج الأب، واحنا أكتر من حوالي 20 25 راجل وحوالي 15 أم. بنتقابل الصبح بدري قبل أشغالنا، وده الوقت اللي احنا نقدر فيه نجتمع. لأن ما أقدرش ألزم كل حد تعالوا بالليل الساعة ولا الشغل. بالذات ان احنا يعني ما حدش فينا بيشتغل في العالم محتاج لاب، احنا كلها مبادره، كلنا فولنتيرز يعني، متطوعين. فبقول طب خلاص الوقت الصبح ده اللي هنتقابل فيه. بس مهم اللي انت بتقوله، ان انا اخد وقت اقعد حتى مع نفسي. مش عايز اقول وقت راحه، وقت اقدر اقيم فيه حياتي. مهم مم. قوي للراجل ان هو يقعد ويقيم. هو إن انا عايز النهارده ابقى زي امبارح. انا نفسي اتطور في ايه، نفسي اتحسن في ايه، ايه الحاجه اللي ممكن تخليني افك شويه عن الضغوطات دي هي. فمحتاج افك عن الضغوطات. بس في اناقش اوقات مع نفسي. كتيره قوي، مم. في اوقات كتيره قوي بيبقى مهم ان الزوجه كمان تبقى موجوده في الوقت ده. يعني انا ومراتي لان احنا بنبقى خلاص يعني تقريبا واحد. ف... مم. ف... فانا وهي محتاجين كمان نقضي وقت قيم مع بعض فيه، بنعبر عن مم. متاعبنا ومشاغلنا واهتماماتنا وحبنا لبعض كمان. ده بيفرق جدا جدا جدا. ف... فردا على سؤالك، هو في وقت، والوقت ده على الاقل هيبقى نص ساعه او ساعه في اليوم. انت تختاره، كل واحد هيختاره على حسب. انا بقول لك، انا اولادي كانوا بينزلوا 6، كنت باخد الوقت ده من 6:30 ل7:30. حد تاني يقول لي مم. لا انا مش بتاع الصبح. طبعا كلمه انا مش بتاع الصبح دي كلمه يعني. حاول ان انت برضو تدور على جوجل، هتلاقي ان مفيش حاجه اسمها مورنينج بيرسون ونايت بيرسون، شخص صباحي وشخص مسائي. كلنا عندنا مفيش 24 الحاجه. ساعة. انت بتظبط نفسك يعني. انت مم. ممكن تبقى شخص مسائي، بس انت ظبطت نفسك على كده. فالصبح جسمك مش لان انت بس طبيعي، وربنا خلقنا ان احنا كلنا نبقى اشخاص صباحيين، يعني مورنينج بيرسون كلنا يعني. فظبط الجدول بتاعك وركز كويس. او كل مره انت بتقعد تتفرج على السوشيال ميديا، اعرف ان انت عمال يعني كل ده بياخد من حياتك، وبيكلف ذهنك الكثير بطريقه غير عاديه، وانت مش بالظبط. مدرك ان انت كل مخك وفكره والستريس بيزيد مش بيقل. انت فاكر ان هو بيقل، بس هو ما بيقلش، هو بيزيد. يعني انا فاكر ان انا قاعد شويه بسكرول على الفيسبوك او انستجرام، انا بفضي دماغي. بفصل. انت ما بتفضيش بفضي، انا دماغك، انت بملاها عمال اكتر. تحشيها مم. يعني كذب وقلق ومقارنات ومقارنات مم.
شكرا ليك وانا فعلا استفدت جدا كمرقص، كشخص وكأب وكراجل. حابب اشكرك وحابب اوصل شكري لفريق حضرتك، فريق العالم محتاج الأب. ميرسي ليك. في النهاية حابب اقول لك، زي ما انت بتاخد بالك من صحتك ومن اكلك، خد بالك من نفسيتك. خد بالك ان احنا دلوقتي بقى عندنا مبادرة اسمها العالم محتاج الأب. نقدر ان احنا نشترك فيها ونقضي وقت مع ولادي ومع زوجتي. انا بشكر ضيفي باشمهندس باسم، مؤسس مبادرة العالم يحتاج الأب ومرشد أبوة معتمد. أشجعكم تتواصلوا معاه لو احتجتوا أي إرشاد. هو يقدر يعمل ده وعن ثقة. أنا أثق فيه جدا تماما إن هو يقدر يرشد أي أب محتاج للإرشاد. شكرا ليكم وأشوفكم الحلقة الجاية.